الزبائن اللي سألوا بالنسبة هاي الخام للتلب والتخريج، لونين، هاي اللون واللون الازرق متوفر التخريج. مثلا يصير تاخذين مثلا هذا الاساسي، هذا تاخذين حق التخريج نفس اللون، او هذا الاساسي، هذا تاخذين حق التخريج. خامة جاكار التركي فيها لونين، الحين اسوي لكم اللون الازرق. بو ارضين 3 امتار حق اي موديل يكفي. هذا درجة الازرق البحري، وهاي تخريجته. خامة وايد حلو، اللون الازرق البحري مع التخريجة، واللون الاحمر القرمزي مع التخريجة. هاي اللونين فيها تخريجة، هذا اللونين من غير التخريجة. هاي اللون الزيتوني والكركمي ما فيها تخريجة، اللون البحري واللون الأحمر اللي فيها تخريجة.